بسم الله. السلام عليكم الاحبة ديالي. ميسون غتقرر باش تقتل باهر بالمسدس وغتطلق فيها، ولكن اسماعيل غتجي فيه الدقة هو بلاصتها. اسماعيل، ياك لاباس؟ خد ليها المسدس. واش شي حمقى مسطيه الاخرى؟ حرام عليك، شنو درت انا؟ يا ربي، شنو درت؟ ما تموتش اسماعيل، ما تموتش. الرصاصة خدشاتو. جيبي المنشفه. انا بخير، كنعتذر منك. حرامية الميسون هادي. ضغط عليها باش تخرج. خصنا نمشيو للمستشفى باش يوقف النزيف. برك عليا. لا لا، ما يمكنش، حنا خاصنا نامنوا هاد البار هادي. اتصلوا بالاسعاف. السلاح، سيرو. كنعتذر بزاف، درت لكم هاد المشكل هدايا. ببطء، يلا بشويه. سيري بعدي منا يا المسخوطه، سيري، الله يعطيك ما تاكلي. السلقوطه الاخرى. خبي داك المسدس. الحمد لله، انا بخير. المهم، غننتقلوا لمشهد اخر. نشوفوا السيد محمود امير كيشوف بنته، يعني في التصاور، الحفل بجداتي كان الانسان قاتلا. غادي تبدا تخربق عليهم. المهم، كيكتشف بلي راه ما مزياناش اديبه اتهان والى اخره. ما عجبهاش حال هاد ميسون هادي، لحقاش باها ما مخلي ليها لا carte guichet لا حتى شي حاجه. جيوبي فارغة تماما، ما عندي ما ندير. الزحف وكلشي كيعجب على هادشي كامل كيتفكروه. انا لن اتحمل هذا يا ابي. اعطيني رزقي، اعطيني رزقي ديال الميراث. اريد النقود من حقي، اريد النقود التي هي من حقي. وتجي عنده السيدة دنيا. خويا، محامين في الاسفل كينتظروك، يلا طلق راسك. انا بغيت شوية الوقت. شنو هو الوقت؟ داكشي اللي قلتو سلطانه ما خدامش. ديها في راسك، ما خاصكش الناس ياثروا عليك. كتسمع بودنيك، خاصها تدخل لك من ديك الودن تخرج من الودن نيت. بقاش تاثر، خاصك تفهميني شي شويه. فاش غتفكر بعد؟ ما كاين حتى شي حاجة كتستدعي تفكر بودنيك، بعقلك. صافي، اسمع ليا اخويا، الله يرضي عليك. انت حرم هاد البنت هادي من داكشي كامل اللي باغية ولا تقاد معاك. بنتي الحقيقيه، لا اريد ان اتخذ قرار خاطئ. المهم، دنيا غادي تشدها بحال السخانه ولا تقول لي على خاطرك اخويا، ماشي سوقي انا. هنا غادي نشوفو محمود امير ما فهم اللي من الزرواطه، وغيجي اراده. اراده غادي عند هذاك باراك. كما عارفين باراك، الحقيقة باراك والد افلس قبل سنتين، كيتجول من دون قروش. عندي اثبات، اجي تشوف. انتصب احد من ما كان يعمل فيه اكثر من محتال. هذاك راه نصاب كيتفلى على اختك. هو غادي عنده. السلام عليكم خويا إرادة، اهلا وسهلا. مشيتي اليوم الشركة الاراك؟ نقوم تعديلات بدالك. وغيبدا يخربق عليه. تعديلات في الشراكة ديالك؟ كذبتي بما فيه الكفاية. كتقول الحقيقة الموجة. شنو كيطرا باراك؟ واش بصح عندكم فلوس ولا نتوما مزاليط؟ والد باراك مفلس مخادع من دون عمل، 5 ليرات ما عندوش. حاول ان يكون صديقك من اجل النقود، باغي الفلوس. واش هذا صحيح؟ اقسم ماشي كما كتظني. نعم افلس، ولكن انا نيتي صادقه. بعد مني، تبتعد على اختي. الا شفتك معاها مرة اخرى نهرس لك راسك. يلا سير، الله يعاون. مزيان لوالديك بارك فيك. العياقه. غننتقلوا لعند سكينة كتجري بحال السلوقيه. ها هما الصحافة جايين كيصوروا ميسون. سيروا بعدوا منا، نتوما اللي بقيتوا لينا. شكون نتوما؟ قدميني لينا تصريح. يمكن لا تصريح لا الزعتر. شنو داروا مع باك؟ ميراث اتان، شنو رايك فيه؟ ما بغيتش ميراث، ما بغيت حتى شي حاجه. طلبي الميراث. ابتعدوا عليا، يلا حيدوا. الصحافة جايين، ما عندهم ما يدار. قالت ما يدار هي هادي. يلا dégage le passage. شو بغاو منك؟ واش صحيح هادشي هذا؟ غيتبرأ منك باك؟ اه بصح. بنتي توقفي حسرات او ميرفت. ميرفت راه هي الام ديال بار. وراه جاوبو محمود امير، راكم عارفين غتمشي ميرفت تجري. غننتقلوا لمشهد اخر. الاصل ما تهضروش على القرطاسه، البوليس ما يبغوش القرطاسه. واش كاين شي خبر على ميسون بعدا؟ بهار، لا تضغط على ميسون عافاك. تكلموا فيما بعد. ونعس انت، ناس اصاحبي، يدك مخدوشه. صافي هنينا. احتاجتي شي حاجة نعيط عليك. لا، اسيرو. سيروا ليلة سعيده، احتاجتي شي حاجة اتصل بينا. سلام خويا، شنو طرا دراك؟ جيني كيز، غير تجرحت، غير طحت، كنت ننظف السلاح وواحد الرصاصة ضرباتني. المبتدئين ما كيديروش هادشي هذا، شاد القوالب هادي، ما طرا والو، حادث وصافي. سيروا انيس، الله يعاونكم. انيس غيمشي هو بار. جيني كيز، ما كاين حتى شي حاجه، صاب لينا شي اتاي، قاد لينا المزاج. المهم غننتقلوا لمشهد اخر. وصلني البيت فورا. لا بهار، تقابلي مع ميسون مرة اخرى. غنمشي للبيت، ما فيها والو، ما هي تخلعني، خصني نمشي للدار، الدار هي داري. يلا ركبني باش نمشيو ونشوفو نسدو هاد الحومه هادي الطريق ديالها. وغادي يقلع السيد انيس مع بهار، وغننتقلوا لمشهد اخر. تيهضروا مع ديك ميسون، حلي لينا اش باغا ديري في ديك الطواليط؟ بغات تنتحري؟ شي حمقى، وتفكر بلي تيرات بالفردي في ديك بار، ولكن جات دقه في اسماعيل، ما كتبش ليها تموت ديك بار، عندها العمر طويل. المهم اش بدات تبكي، بدات تفعل ميسون عافاك ما ديريش هادشي، ويديها عمري بالدمايات مجرخه، سلاقيطه وحلاقيطه. هادي هي كتبكي عاوتاني. مشكل هادي الصراحة مع هاد ميسون هادي. اشنو درت انا ربي؟ شنو درت؟ لا ترتكبي حماقه، الله يحميها. نكسر الباب انايا، نكسرو بيديا، تركوني بمفردي، ما بغيت نهضر مع حتى شي واحد. اعصابها متعبه، صافي نخليوها على خاطرها. يلا سيري وفرتك الجوقه، صافي انتي سيري، علاش واقفة حدايا؟ المهم نشوفو ميسون كتمشي، تركتني وذهبت امي، شنو غندير انا دابا؟ قال لي ما يدار. ميسون انا هنا بنتي، احتاجيتي شي حاجة خرجي صغيراتي، خرجي باش نهضر معاك. ما تبدا تقول امي امي، اه يا ربي تركاتني بمفردي، ساعدني يا ربي، انا لست يعني انا في حاله سيئه. غننتقل للمشهد اخر. اهلا وسهلا، شنو درتي؟ حليتي الامر؟ تسجيلات هنا، شنو تسجيلات؟ سنلحق عليه النشر مساء. شكون هذا؟ ميرات اتاهان. اش كتقولي؟ لا اريد من احد ميرات، بغيت حتى شي حاجه، اذهبوا من هنا. شنو السلاقط يا الحلاقط؟ سمعنا، احسنت، شكرا لك، كنشكرك، شكرا. هذه فورا غتقدميها لكل القنوات، صافي النقود اللي وعدتك بها الصباح تكون عندك ان شاء الله. يلا دابا نشوفك. دنيا كتكوي وكتبخ، ما سمعش لخويا يسامح ميسون، سمعتيني ولا لا؟ عندها امتحان يا امي ديك موجة اختي. يلا ناخذهم يديو لها الطعام الغرفة ديالها، وغتبدا تبكي هاد الموجه هادي، عقت بهداك باراك يعني عين الصاب، ما غتبقاش تجاوبو. كذب علي وعليك تأسيس هاد الصداقة من أجل النقود، سمعتيني ولا؟ جاوبني، واش هادشي بصح؟ ما عندك الفلوس والو، مقرد وجالس كتكذب، كاذب. مازال يتصل كليدي بالاخر. غننتقلوا لمشهد اخر. ها هو انيس وصل البار، عبارة غتخرج نشوفو واش غدير عاوتاني، تبقى تخربق. بار تسنى يجي لهنا، وغادي يدخلوا على هاد الياس. فين هي؟ شنو طرا؟ واش هي في الداخل؟ حلي حلي الباب، خرجي يا ميسون، حلي داك الباب، شنو جرى ليها؟ ميسون افتحي الباب. ما يفهمو حتى شي حاجة، شي باقية تهز شي. المهم هي خرجات، زيدي معايا، اجمع اشياء، كتبعدي على هاد الدار هادي، ما بغيتش نشوفك. بار اهدائي، هاد البنت راه حمقى، راه كانت تقتلني بالفردي. لا تدخلي هاد البيت مرة أخرى، ليس لي مكان آخر نمشي ليه، ما عندي فين نمشي أنايا، أنا متشردة. تمت في ميسون، غتلقاي مكان تلقاي فيه، ابتعدي علينا حنا. هي أنا كنطردها، ماشي سوقكم، ماشي سوقك يا سلطان، ديها في راسك وديها في جهة دارك. يلا حني الرقبة ديالك وسيري في حالك. يلا ما نسامحكش على داكشي اللي درتي لي اليوم، كنتي تقتليني بفردي. بهار بردي، لا ما نبرد ما والو، ما مشيت حتى شي بلاصة، انت اللي غتمشي. يلا هذا البيت بيتي انا، تستحقيش تبقاي هنا، موش الطابة تلقى البير ولا مات البحر. يلا خوي ال secteur، خرجي من هنا. وهنا. غيبدا يقول الياس بهار عيه سكتي عيش حشمي شوية، شنو طرا؟ انا حيه بالصدفة، راه كانت تقتلني بالفردي، راه هادي سرقوطه. حسني بناتي طرا سوء تفاهم، طمأنينة ما خلاتناش نطمئنوا. هاد السيدة هادي الا ما خرجتش انا غنخرج، غننتقل لمشهد اخر، غنمشيو لعند شكون هي هادي؟ ميرفت غادا عند محمود امين. محمود هنا كاين، هي طالع عنده. فين هو محمود؟ انا بغيت نهضر مع شي حاجة مهمة. ها هو جا. ميرفت مرحبا، خصنا نهضروا. شنو؟ انا انفراد راس في الراس، يا نمشيو للغرفة ديالي. ويقرروا باش يهضروا على الميراث اللي بغى يخلي ميسون بلا يعني بلا حتى شي حاجة، بلا ورث بلا والو. غننتقلوا لمشهد اخر. بها خرجت ليها الباليزه، يلا سيري ميسون سيري في حالاتك. يعني اسفه جدا بهار، حقيقة اسفه، مش عاقلي ما كنستطيع نسيطر عليها. مشات امي صافي مشى كلشي. انا خائفة كثيرا، ما عندي حتى شي بلاصة اخرى نمشي ليها، ما عندي حتى شي حد. رائحة امي في هذا البيت، سقطت من تلك الاريكه وحرقت يدي، كانت امي قد ضربتني، تدحرجت من تماك، طحت تكركبت، وقت كاين شاد على هادشي. ارجوكم ما طردونيش، كنعرف حتى شي واحد. سيري بعدي منا، ماشي سوقنا حنا، يكفي. هنا غيتدخل السيد الياس، حاولت تقتلي ميسون، تاخذي قرارك، سيري في حالاتك. المهم الياس غادي يقول لي لا، وغننتقلوا لمشهد اخر. بقاو نهتم ببنتنا ياك، وانت كتبرأ منا، اش من تصرف هذا؟ ماشي سوقك انت يا ميرفت. قالت انا انا لعائلتي ولي ما نقدرش نمثل على داك الشيء، انا عندي كبرياء. اش من كبرياء؟ الله يهديك اصاحبي، كون راجل، بنتك ما تخليهاش في الزنقة. طبعا انت ماشي سوقك ميرفت، بنتنا الوحيدة اللي لقيناها متاخرا، دابا وليتي كتركض فيها، وبنتكم هي هذيك بار النفسية ديالها عيانه، خاصك تحميها. وتبدا تخربق عليه وكتطول في الهضرة بزاف. حبا بزعافك جاوبني. غننتقلوا لمشهد اخر. سلطانه ما تخليش ميسون تمشي، لما تتنوران كاينه سلطانه، انا الجانب ديالك. اختي اعتنت بهاد البنت 20 سنة ورباتها، كنفهمك ارتكبت خطا، ولكن ما نخليكش تمشي ميسون. انتن اخوات، تبقاوش ديروا هاد السم القاطع. ابي اذا كانت عايشه هنا انا غادي نمشي من هنا، تاخذ قرارك، سمعتي؟ يلا وحده فينا، يا انا يا هي، غادي تفرقوا. هذا الراجل هذا مسكين قرب يموت. حسنا يا ابي. بار اجي، انا غنهتم بار، انا غنعيدها، انا نرجعها صافي، كون هاني. غادي تبقى مع ام ميسون، وضعوك في البيت عمودا. بنتك مشات، فين الشرف ديالك؟ نجلاء غتوقف. انتي شنو كتقولي اختي؟ دير راسك بلاصة بار، جمعي راسك. وهنا غننتقلوا لمشهد اخر. ميرفت تتدقي للسيد محمود امير ودنيه، جالسة دنيا كتصنت، غيدخل على غفلة. نعم مرحبا، كان صوتكم مسموع للداخل، سمعت من دون قصد. طبعا انت محقة بوجهة نظرك، ميسون ليست بنتا بريئة، راه بنت الحرام مقطرة. خويا هو اللي مذنب، هو غير محق. ما تبقايش، نحن نعلم ما عشناه، عشنا الكوارث حنايا في هذا القصر. انا قلت لك داكشي اللي بغيت، لست ابنه واحد، لدينا ابنه واحدة زعما احترمها. اسكت اخويا اسكت، برد شي شوية، لا تسمح لي احد يتدخل لينا في حياتنا. ما تسامحش ميسون، ميسون حرامية وصلاقيطه وحلاقيطه. اوكي غننتقلوا لعند الياس. شكون كيدق عليه عاوتاني؟ هذيك نجلاء. اختي انت بخير؟ انا بخير الحمد لله. محتاج شي حاجة؟ لا ما محتاج والو. تبوس ليه راسو، الله يمنحك الراحة اخويا. وغننتقلوا لعند ميسون هي وسلطانه، جالسة كتفرش ليها، غيتحسن كلشي. روحي تعالي ونعسي، يلا نعسي شي شوية. خرجت من الجنب هاد السلطانه هادي تا هي ما عرفت منين جات، جري عليها السي الياس. المهم تي غتفرش ليها وغتنعس حدا الكبار، وغتجي تطلع عليهم من الجلاء. انت غتنامي غتنعسي وغطفي الضوء ما تجاوبهاش، يلا تقول لها شكرا، بسم الله الرحمن الرحيم. وغنشوفو هاد السلطانة في شي شكل حتى هي، وتبدا تشمشم ميسون في حوايج امها. وهاد الياس هو جالس فوق الفراش تيخربق. بعد شنو كيدير هنا؟ بهار مشات، كيفاش غنبقى هاد العائلة مجموعه؟ كيفاش؟ بهار عند انيس، خليه يتزوج بها وهنينا صافي، وتخرج عليك من هاد الدار، ما تبقاش كل مرة المشاكل. غننتقلوا لمشهد اخر. هنا غنمشيو لعند هاد جولي صار، عفوا نجلاء، هي جات معطلة وغادا تنعس. هنا غيجي الصباح دغيا، عفوا ماشي الصباح، هذا الليل. المهم بهار مشات عند انيس عاوتاني، تصالحت معاه، يجيب ليها قهيوه ونشوفوها فرحانة بزاف ما عارفه ما دير. انيس غيقول لها واش انت بخير؟ طبعا ما كنتوقعكش تكوني بخير، واش انت افضل شويه؟ سؤال كان عاديا جدا في السابق، كنت نقول بخير بدون تفكير. تألمت بزاف ملي سمعت امي ماتت، الصراحة هي هادي، ظنيت ان هذا اكبر الم يمكنني ان اعيشه. تعرف ماذا يوجد انيس؟ وتبقى يؤلم الانسان اكثر. هذا اليوم ابي لم يستطيع يخليني معه، وقف قلبي، جرى عليا، ما بغاش، بغى ميسون وما بغانيش انا. مازال يوجد هنا ورم، كانني لن استطيع التنفس، صافي انا غنتخنق. امي لم تكن بجانبي، ابي لم يستطع الوقوف معي. انا فهمت، كانوا هناك، كانوا موجودين، ولكن ما دافعوش عليا. انا بقيت من دون احد، مفردي تماما، بوحديتي. اول مرة نشعر بهذا الشيء هذا، لا اعرف ماذا علي فعله. يقول انا معاك، انا ديالك، انا موجود، طالما انا قايد الحدث غنكون جانبك وتعيشي معايا. تتزوج بها وهنينا صاحبي، ويبدا يقيس عاوتاني من وجهها. بدينا عاوتاني في قلة الحياة. هنا يعني سيبدا يلمس ليها. وننتقلوا لعند ميسون، سلطانة ناس، هي غتفيق. ميسون دير شي كارثة عاوتاني، روبوكوب. نعم، تيعيط عليها، علاش ما كتجاوبيش على الاتصالات ديالي؟ واش انت هنا؟ انا كنتظرك في الزنقة، انا جاي، يلا. المهم تخرج معاه، مع داك اسماعيل، ما عرفناش شنو دير معاه في هاد الليل هدايا. كارثة هاد ميسون الصراحة. وديك نجلاء راه ناعسة جالسة كتشخر على خاطرها. هنا وغادي نشوفوها تخرج كتختل نجلاء، هي نفس القضية، هو اسماعيل جا عندها باش يهضر معاها شي شوية. اسماعيل واش انت بخير؟ كيفاش حالك؟ شنو صابك؟ انا بخير ميسون، بار بخير، كنعتذر من داكشي، علاش ما بغيتش ناديك انايا بالقرطاسه، وعلاش درتي داكشي؟ علاش في بيتي وبسلاحي حاولتي قتل اختك؟ واش عندك شي عقل؟ واش نقدر ندير شي حاجة؟ انا كاع ما كنفكر. هي سلطانه تعيق بها خرجات، مشى عقلي، اول مرة كنعيش هادشي، كنتالم بزاف، عواطفي ماشي في المكان ديالها. كيفاش نطلق النار؟ انا راه غنتسطى وغتمشي تبدا تجسس. هذيك السلطانة أحبك ولم أعد أعرف، لا أعرف يا ميسون شنو غنستطيع ندير، مبقيتش كنتيق فيك، وليتي حمقى بنتي ليا. لست بخير اسماعيل، كما ترى أنا حزينة. أنت لا تعرفين قيمة أي شيء في الحياة، كتعرفي والو. هنا إذا بغيتي كوني عي بخير وصافي، صافي نهضروا من بعد. ما تمشيش اسماعيل، لا تذهب، عافاك ما تخلينيش بوحديتي، هادشي اللي درتي ماشي مزيان. وغيمشي ويخليها. حتى هنا غنكون وصلنا لنهاية الحلقة. شكرا لكم على المتابعة، ولا فيديو آخر عما قريب إن شاء الله. مع السلامة يا أحبتي الأعزاء والكرام. ونخليو هاد السيدة ميسون شكون اللي كيصوني عليها وكتضحك بحال شي حمقى. الله يستر يا ربي، شنو درت تقول. حتى هنا نقول لكم تهلاو في راسكم الأحبة ديالنا الكرام، شكرا مرة أخرى.